العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. وبعد، أيها السادة الأفاضل، أيها الضيوف الأكارم الذين يمثلون عن الشعوب الإسلامية في هذا البرنامج العظيم، أيتها الحكومة الماليزية العزيزة الكريمة الجليلة، أيها الإخوان، إننا في هذا المهرجان العظيم وفي هذه المناسبة الغراء وفي هذا البرنامج العظيم بعنوان القدسية الأمة، إنه لا بد أن نبدأ بما بدأ الله تبارك وتعالى به العز من قائل سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. النبي صلى الله عليه وسلم بعدما قضى 10 سنوات في مكة المكرمة ومر بمراحل بدعوة الإسلامية من نزول الوحي الأول في غار حراء، ومن المدرسة الإسلامية الأولى في دار الأرقم، ومن الصدع بالحق لقوله تعالى فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، وطلوعه على جبل الصفا وقوله يا صباحا، ودعوة الناس بقوله قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. ومن مرحلة هجرة أصحابه إلى الحبشة، ومن مرحلة مقاطعة قريش للنبي الخاتم صلى الله عليه وسلم في الشرك بالطالب، ومن سفره إلى الطائف، وقد استقبله شباب الطائف المجنون بالأحجار فخرج من الطائف ويدعو ربه تبارك وتعالى أن يرحم أهل الطائف، أن يرحم الإنسانية، وإذا به بعدما وصل إلى مكة المكرمة أخر الله تبارك وتعالى عز وجل به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ولم يكن هنالك هيكل للمسجد الأقصى ولا بناء له، إنما كانت تلك أيام الدولة البيزنطية الرومية المشركة الوثنية، فلم يكن هنالك المسجد الأقصى في بنائه وهيكله، ولكن المسجد الأقصى كان معروفا من الأرض والسماء. والنبي صلى الله عليه وسلم وصل إلى مكان المسجد الأقصى ثم عرج به إلى السماوات العلى، أراه الله تبارك وتعالى مشاهد الجنة والنار، ثم أعاده إلى المسجد الأقصى ليكون إماما للأنبياء والمرسلين جميعا. فبعدما وقع له ما وقع في مكة المكرمة وفي الطائف، أراد الله عز وجل إعلاء شأنه وإعلان أن السيادة العالمية الدائمة لمحمد الذي جاء خاتمة الرسل، جاء خاتم النبيين، ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أراد الله تبارك وتعالى أن يعلن عن سيادة محمد صلى الله عليه وسلم ثم سيادة أمته، وأن يعلن أن محمدا صلى الله عليه وسلم سيد الأولين والآخرين، وأنه سيد ولد آدم، وأنه سيد الأنبياء والمرسلين، وأنه سيد الشعوب والأمم والبلاد كلها. وأعلنت هذه السيادة والرياسة والقيادة لمحمد صلى الله عليه
عليه وسلم في القدس، فللقدس مكانة تاريخية، فللقدس مكانة دينية، فللقدس مكانة عند الله وعند محمد وعند الأنبياء والرسل جميعا. القدس هو المكان الذي اختار الله تبارك وتعالى فيه محمد صلى الله عليه وسلم ليقوم الأنبياء والمرسلين على تلك الأرض المقدسة، حتى يكون ذلك إعلانا لأهل الكتاب، لليهود والنصارى والصابئة والمجوس والهنود والبوذيين وللعالمين أجمعين بأن الدور القادم لمحمد صلى الله عليه وسلم، وبأنه ما أرسله الله عز وجل ليخرج عبادا زهادا نساكا معدودين، إنما أراد الله ببعثته أن يغلب دينه الأديان كلها، وأن تغلب شريعته الشرائع كلها، وأن تغلب أمته الأمم كلها. قال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. أيها الإخوة، إنه لا بد أن نتذكر آيات القرآن الكريم أولا، لا بد أن نقتبس من قشر القرآن الكريم الضوء المنير، لا بد أن نرجع إليه ونحكمه علينا، لا بد أن نرجع إلى قصة داود وقصة سليمان وقصة موسى وقصة إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ويوسف. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى. لم تقص هذه القصص لأن ننظر فيها في ضوء تاريخها الماضي، إنما الآيات الكريمة مغبطة طرية منزلة علينا، لا بد أن ننظر فيها. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. وداود وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ثم قال: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تأملوا قصة داود وقصة سليمان، نحن أولى بداود، نحن كنا في ملبس داود الأمة الإسلامية. النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأتباع محمد صلى الله عليه وسلم كانوا يرمون جالوت، كان جالوت الذي قذف بالحجر فأصاب جالوت، هزم الله تبارك وتعالى جيش جالوت بجيش طالوت، واختار الله تبارك وتعالى داود سلطانا لفلسطين، وقال له: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق. نحن أولى بداود، نحن الذين نرمي بالأحجار نتنياهو ومن يصادق نتنياهو ومن يوالي نتنياهو، نحن الذين نرمي بالحجارة برمل وأصحاب الرمل نحن بأيدينا الحجارة، ولكن كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، بإذن الله، والله مع الصابرين. عباد الله، لا بد من العودة الصادقة بالحميدة إلى القرآن والسنة، لا بد أن ننظر إلى أبي عبيدة الجراح وخالد بن الوليد وعمرو بن العاص وسعد بن وقاص. لا بد أن تكون عندكم عساكر معدة، لا بد أن تقودوا هذه العساكر لقتال الأعداء لأن يغلب الله عز وجل الحق على الباطل. لا تكفيكم المؤتمرات ولا الندوات ولا الاجتماعات، لا بد أن تعرفوا أنكم إذا خالفتم أمر الله وتركتم تمسك بسنة رسول الله ونسيتم عمر ونسيتم أبا عبيدة وخالدا ونسيتم القادة الفاتحين الذين تربوا في مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، فلا يمكن الفلاح ولا النجاح ولا النصر ولا التمكن إطلاقا مهما جمعتم مهما أتمتم مهما فعلتم. لا بد من العودة إلى تلك الأيام الظاهرة، وإذا كان كالتاريخ المجيد لا بد أن تعرفوا أعداءكم، عدوكم من أمريكا، عدوكم من بريطانيا، عدوكم من روسيا. من الذي عرض الخلافة العثمانية فمزقها شرط المزق؟ بل أولئك القدر، أولئك الخبل، أولئك المجرمون.
سمى مجلس الشورى إبليس. وقد مثل فيه الصهاينة أقل 80% و90%، وأنتم ترجون عن طريق عملائهم وعن طريق رقيقهم وعن طريق مخادمهم وأصدقائهم. كلا والله، كلا والله، لابد أن تعرفوا أعداءكم من أنفسكم، لابد أن تعرفوا عملاء اليهود والنصارى فيما بينكم، لابد أن تقوم الحقيقة واضحة ناصعة معروفة ملموسة عند الصغار والكبار والنساء والرجال. قولوا الحق صالحوا به، لا تكتموا الحق ولا تلبسوا الحق بالباطل. أيها الإخوة، الوقت يضايقني، لذلك لا أستطيع أن أقول كل ما في قلبي، وفيما قلت إن شاء الله كفاية. والسلام عليكم ورحمة الله.